على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. يخبر تعالى الله إن أديس أي إخوة والأخوات نبيه عليه الصلاة والسلام نبي ذات أديس الله بأن هؤلاء المنافقين منافقون يكون ليسوا أهلا للاستغفار والرأرارم يعني قافتوا أرارم رب الرئيساني برباد أملو متيسان جشو نبيك وديس عليه الصلاة والسلام وأنه لو استغفر لهم 70 مرة أدو نبيين مروا تكالمتي في ترباتم ربين أرارم كرأتيتي فلن يغفر الله ربين كيسانين أرارم نته منافق توتا أنا نوفهم الله جل وعلا ربي منافق توتا ران دايجين قلبي استقبل يقول الله تبارك وتعالى استغفر لهم استغفر أرارم برباديانة محمد لهم منافق توتا كنا أنرى أرارم برباديس نأرارم كرتو أو لا تستغفر لهم يوكا أرارم ما إسانين كدتين استغفر لهم أرارم إساني بربادي يا محمد منافوتا كان أرارم بربادي نرى ججو إساك أرارم الرا بربادان اللهم لا ينكر ريه أو لا تستغفر لهم يوكا إساني هم بربادي دبينكم مال ججو أرارم إساني بربادو ربدو تكما دبي ولمكتا فجركنا يا ربي أرارم يتين كدت اللي أكموانا كدتني أرارم يتي إساني برباد بؤا إساني بوسو أبو كيست منافق توتا وركن ربي إساني رنمتاجيني إن تستغفر لهم يو إساني أرارم برباد ديانة محمد ور منافق توتا كان أرارم يونا قافت 70 مرة مرو تكالما متي مرو ترباتما يو أرارم نكرت تفر ديبته فلن يغفر الله لهم ربي نسان أرارم مرو ترباتما يو أرارم نرى برباد ديب منافق توتا كان ويسيد الله جل وعلا ترباتما أول سديتما فا تقلتما فا إبا فايو أرارام بربادت إن أرارمات جج أومتي مراني دانغا يجو وانتي قوديسي عدد قردا لكوف تهدول أدو أرارمنا كده تيفين أرارمو فان جج ممالي ترباتما أول سديتما تقلتما إبا فايو كده تيفين أرارمات جج أومتي أكا آيات أجراك يسدي الله جل وعلا سواء عليهم استغفرت لهم أم لم تستغفر لهم ولما كنت منافق توت الرد أرارم إساني بربادو أبدو قاف أرارم نكد التيف أرارم نرى برباد في الله أكموان برباديني كيف بؤا إساني قفاتو أبو فيسد منافق أيتون نما أكنت ربي برد جبمات ربي منافق توتا ننتاجين نفاق يكون نفاقا اعتقادي جدما نفاق تجد وعملي مش فلن يغفر الله لهم الله كيساني أرار منتان ما لفي ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله وأن الله يهب في النبيين أرارم منافق توتا كان برباد أرارم رب الرّ يوم منافق توتا كان برباد وأن الله إسانين أرارمنيف أرارم نبي محمد برباد كانت ربي برت قيمة وهينك أبنيك وفيمك أرارم يأتينا كانت تكون هما سلكا ومواتنا مجبات قومك يجومك
نبيين نما ألفاتا كبجما جبأ أرارما إني بربادو كان وهبت لكاو أبؤوا فيمتي ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله حقا فيت اللي وأتي أرارما إساني برباد وأن إساني أرارما نيس سابئسان الله في رسولة كفروا تي في قراءة إسانية أفانين أمنتي ملئفة ملئ رب منافسوتا من تايسين جنا سببا والرب إسانين أرارما نيس اللي ربين بيان كفنو أرارما نبيين بربادو كانتو وما كيس تنجر قيمة وهين كبو ربي برد يجو فيمي نبيين نما كبجما الفاتا نما شفاعان إساء جارمان إساء تغيام تتوك فقويا قياما وإساء أنبيون أولو العزم شنن سداتنو أولو العزمين أفران إساء مليجران ربي بردقو سداتنو إني لقيتنين ارفع رأسك يا محمد وسل تعطى واشفع تشفع نميرنين سنيمي أرارا مرو الدور رديبئي إساني كدتون بؤا قباتو أبون أرارم نبيين بربادو كانتو بؤا وهين كمن إساس ربي برد نما تفتما نما درجان كمن جتشو فيمي ماليس ملئ ذلك إساني أرارمو لبنتم بأنهم كفروا بالله الله سيمكنا سابيسان الله كفروا فيه ورسوله سابيسان إرقما ربي كفروا فيه منافق سونكم غراك إسان كافر توسره أفانين إسلام ما همة ملئ أما اللي صومني ثلاثني بهذا الليل الديم أما اللي والله الله لا يهدي القوم الفاسقين إن أجلت القوم توت الفاسقين باتوته توت أمري إساك سايات سنة إن أجلت الله جل وعلا هكذا يقول الله تبارك وتعالى سبحان الله منافقها قفدا أرى رمضوا فالأسانيس بؤان قفو والله أما أرارهم ما جاني فلت ونوتا ينونتهوي ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى آنو تيساني اللي أدوتاني إنما شركي رتب يتوق نبي في مؤمنتون اللي أرارهم غلطوا فين دندان أبا حال إيساني وبليان إيساني ما انتان إنما أرارمان ملي هذا جرو ربي تهجان قبني أما قرم ربي تركبت إيجاني دويمي أكنا موكنا فكين يغرم تقدوا إن صلاة دراني ربي تارك الصلاة من تايسين مؤمنون سبحان الله نمي صلاة إيسرة إسلام ما كيسا قودا قبو مقاني سا جبريل اللي ناسا ويوفر مقاني متيوني تماني ملك دلقها الآن إن صلاة يوئس كوتا الرس صلاة آية نما هجا جرو ربي دي جدي ربي شاركتاني يجني دوئي هجا جرو يو صلاة جالس وكم الرس صلاة آية إني درانو صلاة فد وان من فين يجني دوئي كم تسيندين تبو مرجع شادي بومي مرجع بانتان كانت تلة أكنا مو كنا أن هجا جرو صلاة فد ونتين كليسين آية أما الرسن صلاة آية شو مرجع شادي بو الرسن صلاة نلا تنقف أكنا مو كنا وان فهمنا في فرة تساعدوا ربي ورى وفهم واتاي نجيل وفهما عدوي إسلاما كأدو إسلام ما ذنكم ما يسين أرجين على الآبتي الرب سبحانه أفان كيس دقا أفان كيس كايا دقا يسون في دقا كرار رفود أدربت دان جواب دانسا كي هنشوف لك امسون كنافي جواب القرآن كيس كيسابا يونو دوبت يفني ملك رب متخير واتاي أكنا إلى الله جل وعلا والله الله لا يهدي إن كجل القوم الفاسقين سوس أمري ساكي سايات إن كجل الله جنائر رفنا بابراتا إن شاء الله يقول الله تبارك وتعالى يقول تعالى ذما للمنافقين المتخلفين عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في غزوة تبوك ور منافق توتا كقاف دولة تبوك نبي محمد الصحابة راهفة الرفس آيات أسديم تنكيزت اللهم يا ربنا الرفس نمني ثقافة جراي نرجع إبلو مانو الرفسان كرمي لسلوب فرح المخفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله إلى آخر الآية كان مهم ترتيب بحا قمدني جرا نما ربيتي كفري واني نغمدون واني تغمدشي سلالا نما ربيتي أمن الله واني نغمدون واني تغمدشي سلالا رب متخيرين واتايسون
فرح المخلفون فرح جمدني جرا المخلفون هم بفمون ور نبي الراحت حفون جن ربي هم بفموج ور وهبتون طلني إساني بيك ربين دعوت هم بسبيرا جولة ولينجش هم بفموج لين الله المخلفون اسم المفعول فرح جمدني جرا المخلفون هم بفمون ور ربي النبي والجنبه إساني جبه دعوت هم بسه جمدا مالين جمدا بمقعدهم في مدينة فنيتا أنسانين خلاف رسول الله قال لا رسولا تهني خلاف رسول الله أي بعد رسول الله أي رسول ربي دولة تبوك به حقنا نجندت برجل لك يسبح أنسانين جمدا من ما أكمت نبي محمد عليه الصلاة والسلام كرى ربي في جهاد الرانس بإساء أثني في كثير ما جرى خير ربي تسياور راجع فبو بركاته نبي محمد عليه الصلاة والسلام كرى ربي تبه الرانس بيسا ولنكين انقصني إسان كبك نبيين الرائف انقصتين الرائف قصة كن ورأك مثان دول ورأك منافق صوت رب ننتاجي جل وعلا فريح جمدا المخلفون هم بفمون ور ربين بهين سيساني جبه براجول لك يسد إسانا بس منافقون جمدا بمقعدهم جدشون أي بقعودهم تسمى إساني كتاء ثاني خلاف رسول الله أي بعد رسول الله رسول ذوبت يفني تسمى قندة ثاني جمدا وكرهوا نجبا منافقون أن يجاهدوا دولوا بأموالهم وريثانيث وأنفسهم نسب إثانيث في سبيل الله كرى ربي كيست دولوا جبا تسمان إن جمدا نمني مؤمنا كإيمانك بومو يو برادي تندول لك يو فرد يابت لك يو سينكي يو كاغلا بكسانيت نيات لك نبي بردك رسول الرغربات يو رسول الله هما نتندفني هما هركاسين قبو يدون تولوا وأعينهم تفيض من الدمع كإمين مان قد أكملت أوان جهادون تبي إيرتنا براها في أجري لك أكملت نبي لنا يا ربي مال نقول خير كإمين مان الرياء رسول برادي بأجرة تسمى قندت يا خسان رسول برادي هذا الرقندت يا خسان جبه بهين تسني فوي بويا رسول برادي قرين تسمى تاو سنين قمدا مو كدير تكسر رابوت آدم ما أواء إذا ربي إنما أمير كت إن الجهنم هو جلاله جل جلاله وعظم سلطانه ربي مدى خيرين وهداي قرآن ربي وإن هاتي تقصر وكرهوني جبا منافقتون أن يجاهدوا دولوا جبا بأموالهم قري إسانيتهم وأنفسهم نسل إسانيتهم في سبيل الله كرى ربي فيسد قري إسانيتهم نسل إسانيتهم رب الراجنة بتسو جبا وقالوا أي قال بعضهم لبعض قرين منافق صوتا قرين جئ لا تنفروا إن ديننا إن بهنا دولة بوكتنت في الحر أو أجباتنا كيست إن بهنا ولين جئ الله جل وعلا الله أكبر وقالوا إن جئ منافقون قرين ثانيت قرين جئ لا تنفروا إن بهنا في الحر أو أكنا كيس يائنا ولين جئ أو إذا أرجن كالدنيا كنجألا قل جئ يا نبي محمد ورسني نار جهنم إبد جهنمت أشد حرا إرججب كما أوآتي أو الدنيا كيتم بقى سيت جهاد الراب تنكنر نار جهنم إبد جهنمت أشد إرججب حرا كما أوآتي لو كانوا يفقهون عدو الروادئ كتهني منافق تونكن سلا إبد جهنمت إر أوآت أو الدنيا كنتك كجهنم نهاد أبو جدني بيان سلاهي همان بين ملك كان الله جل جلاله وعظم سلطان قل نار جهنم جد يا نبي محمد ورثني ور لا تنفروا في الحر إن بهنا أو أكيس والإنجيل سنين قل جدي نار جهنم أبو بد جهنم أشد الرجل حرا كما أو آتي لو كانوا يفقهون أدور بيكتاني مال وان خيرين كيس إتاني جفت سن جهادا وان شرين كيس إتاني جفت ور بيكتاني سن جهادا راهفو أكنت الله جل وعلا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه
أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال نار بني آدم رسول كان قل نار جهنم أشد حرني كنا شاهدتها معنى ولق لنديث كنان نار بني آدم تبدي المان آدم تن فدنيات إنسان اتفيدة واتبيل سيفة تن التي توقدونها كإسم دنيا رقب سيفتني اتفيدة تن جزء من 70 جزءا من نار جهنم إبدا جهنم بك فربات متكايني إراوان بك تكاتي لأنت دنيا تناو قبائي أو أيسي نمدن دا إبدا جهنم بك فربات متكايني خبنا تك إراوان فرباتما جهنم إبدا جهنم فرباتما كايني هم نتك إراويتين يويتين تكتاتي فأتشتي قدياب تجهنم قم جيش جهاتني حجل فنهم نتك جلا سوجينو فرباتما كايني هم نتك إرافوداني بحر كيس مرو فربليش في سنجان أكهمني في لافي نمني وإتفكي وإتدلغتو دندو بحر مرو فربت أوانيني ولا فتني هو اتفيدت أشماني في جهنم تآخرا لإسن هايات الشيطون ونجدا هيه ربي نغانو هابات جل جلاله وعظم السلطان أكنا رسول لك إن عليه الصلاة والسلام فقالوا يا رسول الله صحابان جدا ويترسول لك عليه الصلاة والسلام بدي بني آدم تيتنكف سيفتنتون بدي جهنم بك ترباتما كاني الراوان بك تكات ويترسول لجده يا رسول الله إن كانت لكافية ما لدو جهاتني سقل أجتي قد يهبو باتي تكتما تناوتاتي تأما دنيا رت اتفيدا تنا أدوتاتي تآخرات سنون ما قيتي من مقطعو جنان فقال فضلت عليها ب69 جزءا وابن جهاتني سقلين الرجال شفمت سني يجي رسول عليه الصلاة والسلام حديث سنن النساء صحيحة أخرجاه في الصحيحين بخاري مسلم تباتيه أن صحيحين كيست من حديث مالك به سبحان الله ربي نقان هابات أيها الإخوة والأخوات وقال الإمام أحمد رحمه الله حديث برات يمس حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن ناركم هذه إبدت سنتون فدنيا التي تفيدت سنتون جزء من 70 جزءا من نار جهنم هم ترباتما جد جهنم بك ترباتما كاني راوان بك تكا وضربت في البحر مرتين بحر ويتلمت أوامت ويتتربت أوامتين اللي هذه ننجرتها والله أعلم ولولا ذلك عدو ربي بد جهنم مرة ويتفوت سمروا لما بحر جلا شوفيني بحران داويني ما جعل الله فيها منفعة لأحد نمتك اتفقه واتدلقتهم دندهوجة وهذا أيضا إسناد صحيح ربنا قانوا هاباتوا حكنا يبيانة محمد برق دولة تبوك سنتو لفت أكان أو أبرسة حران تبوك ديما سن لفت الليك أحد إيوان تاتي والروم من جرب أو أجر كنا فكنا ولينجر منافقون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون كان الله جل وعلا فليضحكوا حاكفلا قليلا ضحكا قليلا كفلة قوتا نمني هذا عمري إثال هذا كفلة إقوم إثين عمري الدنيا الرجرة قباب دمامي يوان آخرات جهنم كيست جنابو يعني والزرلالا كفل الدنيا كن هاق عمري ساملوها كفل التي كما إني فليضحكوا ها كفلني نبي برافني قليلا ضحكا قليلا كفلة إكاكا عمري ثاني بوتو أدو كفلني التي كما رأي جهنمي جناك استبو يعني يو الابتلال وليبكوا كثيرا حابو يعني يموبو يتشبدا وليبكوا كثيرا وهذا أمر في معنى الخبر وليبكوا كثيرا أي وسيبكون كثيرا بوي تبدا بوي أجرني أما هذه كشوها كفلني جزاء بما كانوا يكسبون أي يجزون جزاء قالت قال بوه كنان بما كانوا يكسبون فبدل قاوان أبوان قد آبانيتيف بوي سكنان جهنم سام بوشتهم قالت قال فمن يجد الله جل وعلا
ربنا قانوا هابات أيها الإخوة والأخوات جزاء جشون أي يجزون جزاء قالت قلفهم منافقون قالت بما كانوا يكسبون سابوان دنيا رتك الآباء تران شبود لغا ترانين الشفت جهنم إن قالت قلفمني هكذا يقول الله تبارك وتعالى ربنا قانوا هابات أيها الإخوة والأخوات منافق ما قيسين بدو لا نبينا كان يدعي الله فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إلى آخر الآية كانوا ما نسبهم فإن رجعك الله يا اللهم سيدي يا نبي محمد إلى طائفة قرسوا منهم منافقون الراتات كمدينة أفمقا مدينات هفتيسا نتي يا ربي سقلش دولة بوكتنا الرا فإن رجعك الله بمعنى ردك الله يا ربي سيدي يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام إلى طائفة قرسوا منهم منافقون الراتات كمدينة كيسسر هفتيس يا ربي سيدي نقايا دولة نرى فاستأذنوك يويسان هيما سر بربادا دوبا للخروج بهينسا قاف براجي هذا فاته سوجين بانانو فقد يويسان جدا فقل جدين لن تخرجوا بهون جرتا معي نوجين أبدا نوجين بهون جرتا ولن تقاتلوا اللولتا معي نوجين عدوي فكل نوجين اللولتانين قاف دولة تبوك كصداء كورفوا لإتدابين ور الروم كأكالولا بيكو جريتون إنها لا كمسيات أنقل سويتانين برادين تاني أرقا فلا فينا مو إذنين وقل إيانا يتاني إنباتا نولين إلول تاني اللي أدوين ولين جديانا محمد عليه الصلاة والسلام ولن تقاتلوا إلول تمعين وجين عدوا دينان إلول تن مالي إنكم سر رضيتم نجالة بالقعود تيسما أول مرة قاف براك أن سيامي قاف تبوك تاو جالتني أما دول تلافتو تانانين بهين سجالتني فاقعدوا تاء بندسيخا مع الخالفين ورد أوتيخ ديرا جولي نما ناف بلا تأكسي وجين بندسيخا تاء إيانا بمحمد منافق توتا كانت شيء اللهم جل وعلا ربي منافق توتا ننتعيشد أما نوى زمانك إن كانت تبين دلقان سنجراتي نحن ما منافق ما تنازع نجايا بوفديه ويورجم والله أعلم قالوا قبلوا ربي جيت أنا ما قارين ما دنسان دبنا ربي ستري انتهى قبل أيها الإخوة والأخوات فإن رجعك الله يا الله سيدي سيانا محمد إلى طائفة قرتوا منهم منافق توت الراتات يا الله سيدي سي دولة أبو سنرا قرأ ثاني سيدي سي منافق توت مدينات لفن كمدي مدينات لفن بانني فاستأذنوك يويسان إذني وكهيما سر بربادا للخروج بهينسا دولة برا دولة تبوكتنا دوباني كن دولة كيست بهو يويسان سر بربادا فقل جريم لن تخرجوا إنباتا معي أبدا نوجين أبد إنباتا ولن تقاتلوا اللولتا معي نوجين عدو أدوي لين اللولتا مالك يويسان إنكم سر رضيتم نجالتني بالقعود تيسو مجالتا أول مرة درا الرد رايتون قافة بوغدولا كان فاقعدوا أما الليتا مع الخالفين وردوا التفوجي انتهى جديانا محمد أي الرجال الذين تخلفوا عن الغزاة هكذا يقول الله تبارك وتعالى منافقون كسئوبجي والرقافة الشدة قافة جبين الناس والينبهودي رقافة لا في الناس وجي من ديمني أكنا إليه النبيين الله جل وعلا نبيين هاجر أني ملئ إلى يوم القيامات إن دلي بيان كانوا مامي منافقون أما الله كانوا حكمين إساني مرسي إساني كانوا مزمان مركيسة سويج أمر تعالى رسوله آيات أسديم سنة كيسة الله إرقما إساءجا عليه الصلاة والسلام أن يبرأ من المنافقين منافق توتر قل الله وستأجج رسول إساء وألا يصلي على أحد منهم إذا مات فكو منافق توتا الرد أكا نبيين إن سلان أجج نبي وألا يقوم على قبره ليستغفر له أو يدعو له الرد صلاة في قبر إسار اللي أوله أرارم إساقرته فكا لابا جيش نبيين جدأت سنكيس نهم اللهوني أقاكم ولا تصلي من صلاتي يا نبي محمد تكي يا نبي محمد تلتوه محمد جلان على أحد
تكو منهم منافق توتر راتهد نم تكو كمنافق توتر راتهد رتك كان سلام مات كدوية كونتون أبدا أكرت سلام ولا تقوم ثلاثو في أكن دابن على قبره أول إشارة اللي أكن دابن رب النبيين رد صلاتي جليني نوم صلاة بركم منافقنكم كرد صلاتي يعني أكنا موكنا آنكم كبوت عبد الله بن أبي بن سلول كيستي بس عبد الله بن أبي بن سلول ستي درام عليه صلاة جنا نوم صلاة كرد صلاة النبيين جنكم كما تاميل أنو أبو عبد الله سن الله صلاة قبل صلاة ما ملتفنا سنون قبل كئيس هو قرمي رد صلاة إتام ربي الرحمة نوابد نما كنا جني جرو تبونة ربي سدا بجيل صلاة إيسون كفري صلاة إيسين حاجنو غافل ميسو إكجيبا بولو مي هذا إني جرو تبوياني غرفة برباشيسا ربي نوها بجيل سنمارا ولا تصل صلاتي يا نبي محمد أما سيانا من نبي محمد فانا ديموك على أحد تقو منهم منافق توتر راته الرد صلاة جنازة مات كدوء يكون أبد يوسين ثلاثين تكو إساني يجون إسان كيسانم تكو الله رد ثلاثين يجون تكو إساني تكو رد الله ثلاثين يجون مر إساني معنى نهايتك ولا تقومون دابة على قبره أول إسارا دابة أبريرا دابتين كم مالي أرارم إساكدته نما قرتين ربي تأمنيو إني دوري رسولك إن عليه الصلاة والسلام قام على قبره قبر ردافته وقال استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل أبولي سكيسا كان أرارم خردافي أكوي تقافة ويتملائكني تقافة ديبيدا ساربين فانقايو خردافي إن من تنقافة ما قبر ردافته كان إدامي كربي تأمني أكاد منافق أمو ولا تقوم على قبري سارا دافتين ما القدو دا فرارم إساكدته يوكا أول في الليل كإسلام ما ظاهرا نمته مسجد دفو قبري دافتين جاني ككفري والأجدفته وغرمين دايته قبري سار دافتا مال إدري ولك أبنا أكمل تفنره ولمان كاتبيا قيامان لي يأيه ديري ولك أبدا ديري نسوران كافر ولك أبدا ما إدري يجون سنة إنو جدول وان أرجان لا برضو مرباكي تفر رهبتا سنة إسلاما مو سنة نما ربي تكفره درا إسلامي قرتي سنين جداجي إدري سنين إسلام ما أول قبرة أكنا وكنا أبولي ما إسلام ما سنما كساتت أدوغو سما نبلس سباتي أني والأول أنا ربي تأمن حق أولي الرقبة هجا جروف إيجادو إلا أكنا وكنا مالي جو إلى سنة نسارا ولي جوراتو ولي كاتم بجاق يا مال اللهم إني بريء من الدري الدري ران قل كله هنا يوفيت أن الأولين لو سنتك الناس كيسا وفيت عملك يا ربي والقايا إن شاء الله ربي أمة خير واتاي أمورك ثم قوتي مالي إني كدوئي شون نما أسلي ما وقوتي مالي تكيدا نما شاتيني بركان اتنافني والله هما ربو مديسي نمو مالين قبو وفي مالي مال وليس كيتي يقى ربي تيمان وانا كنا افر على الله اسلام ما ولا غبر يا جرا هذا اسلام ما ولا اول ربنا واتاي خير ربنا واتاي وثم فيهودايون في محمد تمنوا دوغتاني كان ما كان يهودا بني قريظه تك يهودا بني نضير لم يهودا قرتيت من بني قينقاع تدي جماعه عبد الله بن سلام غاب درا مدينه برتوني في والجيت نبي توكو آخر زمانات إرجما مكة كيسان يجنا مدينة أتيقودانا هرو تبدد نبيين ثم بني إسرائيل تون له جلق قلت إسحاق أبني أربعة كان لفرّ فلّي سناي لني شجلان إيجوما إيجاني فتوك ويتلو أربعة بني إسرائيل ها بس تيرنا متير أنا أشين تكفرني برايا ثم أنت يهودان بمحمد أمانو دوكيته أما اللي نما غريب كسمتي أمانو دوكيته إيماني برا ثم بلّي ربنا نتاجيا ما إيفوتنا قصتي سيواتي أسين تقوتي ديزكيسا باتلا فيسين إنجيل رجيرا مسلم توتا كيسا بهون دنديتو مو عالم مرا كيسا جيران كان مو كان ثم مسلم ما يرفل دوم يا زينتي ديم سي إنجيل تو قصتي ونم مان قصتي متايو
إسلام ما في العالم كله يودين بكتابون دندين إسلام ما يرفلوني كان إسلام ما ولا قبل نوريوان ديبوتنا وان كرجالاتنا ديرني ربي خيرين وأقول وجول لي درجة كان إذن الله ذا في جواد أم قدوا إسلام مخني كره تدوفه تيجي نمانجتي تربين كجيل جمالي صلى يونا منجت درجة سكين جواد رب سداد وثم سر ديفنيت إسلام ما واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا رب متى كسين واتايتا سبحان الله وتمام تفسير جلسة النملة وتسيقيان والمبينة يقول الله تبارك وتعالى رب ستر انتهى قبل أيها الإخوة والأخوات متى خير ربنا هاتاي أكا أما أفاني ناس ينكان ويتبويان فإلا رب أكن من هاتاي سندن سبحانه وتعالى أكنا إلى الله ولا تقم على قبري إذا الصلاة لي في قبري سارا دابة منافق بيسكم كإسلام ما ملفتين مسجد الصلاة وبر كان كتكا إسلام ما نور رامبلتين كافرة أديو كوان نتون اللي مرمر جرتوه كما سيدة أفو منافق جرت سلاسين جاني حان قرمين لأيتي قبري سار دافتام ميلا لك نمني كن نما أتعان قعودو نما أتعان بابا لو يتل ومحمد فرق بين الناس نبي محمد سويسدو في نما يامت كون اتأمني كون اتكفري إتنما أتعان بادينا سابربي تتعان باد لكيهم يوفي تقولوا مال وني رت سلاسين منافق توتر نمدو الرسالات في قبري سار اللين دابتني ونجتوف يا رب مال إنهم كفروا بالله ورسوله أي لأنهم كفروا بالله ورسوله الله بيرجما إذا كفر الرئ نما كفر كم الرسالات تدرى كم قبري سار دابت وما تونجوا وهم فاسقون حال أمر ربي كيسا بهو تهنين كتكا ربي تركن كنين قلبي دان كيسا أكسدوا أني كم الرسالات هكذا يقول الله تبارك وتعالى رب أمة خير واتايجو أنا بسم شمسو سنديفنيس كيستو برتيت من مقالا بدو وانتاتيت نم مسافرة على حاكمي أكدني أتسدوا ويامر نملا ما ساتي أفرت قبري سار داو نم يفونه وبسيساتي في مال قرأت كلام وياك يا ما ربنا مقومة أجرمه يا إبل ذاك الدنيا جرتسان دكوب ساتين انقافا نيفرات جد ربين إن بيلاينا نياتشف نيفرات يا رب سيأتي ربي عالم توتاتي بكبسات ونوسي تنرقمو أكمي بكبساتي قافت سيأتي بيني قبرتك يا إبلو بكبساتي قافت ودفدي قبرتك يا قافت ودبون أكمنا قافت ودبغوت سيأتي بيني قبرتك يا إبلو بيلاينا نياتشف ودفدي قبرتك يا نياتشسون أكمنا نياتشف ودبغوت أكتا إفيقوا إذبت الله جل وعلا ويا ربنا كثيرا مقومة تجرى أيها الإخوة والأخوات كان أخوك إسلام ما تولي الرقم ورى وليبوت ربنا واتاي سافر دوفيا تجدوئي نمني قتلتات قودوئي شرد آفتني قبرني أجري رب الرافر بادو إسلام ما أكنا الرؤوس أما اللي أكنا الديم وملت وأن سنة نسارعك ولنرك سنكنان رب أمة خيرين واتاي إنهم إسار كفروا بالله الله كفر ورسوله كما شاءت اللي كفر وني رتين صلاة في قبر مرة وندابت الرب ساكرته في أول في جنة فكان تهرب وماتوا إندوان وهم فاسقون حال بهوت عن أمر ربي كيسا هكذا يقول الله تبارك وتعالى آتنا واني سين بوتي نمني مرتون بيكره يا سين بوتي اللي كانت رسول الله عليه الصلاة والسلام قاف عبد الله بن أبي بن سلول تابان نزول آياتا مالي تابان نزول آياتا في عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين عبد الله بن أبي بن سلول سلول هذا إيساجا عبد الله بن أبي ويترين أبي أبايتا سلول هذا إيسا هذا أبا أياما سلول جدي سانسي كما قال البخاري حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال لما توفي عبد الله بن أبي كاف عبد الله بن أبي متى منافق توتا مدينة سندوه جاء ابنه عبد الله بن عبد الله إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قل بأكبر من تتوقع أبيضا عبد الله منافق ربين كنره يخرج الحي من الميت كافرة الرأي إسلام جرا مسلم جرا بازامي
غربا عبد الله جدانين جباتك قب صحابة جبار غربا إذا كان اللي درام مكان حباب يعني مكان كما جاء النبي حباب ليس لا إله إلا الله حباب مكان شيطاناتي غربا عبد الله مكان كي عبد الله مع عبد الله جدانين فيسال لي عبد الله كأبال لي عبد الله دوبا مجاني تاكن عبد الله بن أبي منافق في شبيه النان المثال فقال رسوله فسأله أن يعطيه قميصه يكفن فيه أباه يا رسول وأنت كرب مدورة كي كان فورت كان قميصة كي كان لنا كل أبوه يسكفنا قميصة مدورة نبيي تقوديسي مدورة نبيي تربات ما يولران سكايا وودا في نمجغنا هما لأنهم كفروا بالله ورسوله كافرة قرم ويابوا يتابون وياتي تلنا كن قميصة كي تل فأعطاه حييتي كالنادي فلم رسول ثم سأله أن يصلي عليه يرتل لنا صلاة يا رسول الله أبو ما في الممان تنري أجايبا جرانيا تيكنا إنان فقام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليصلي عليه عبد الله بن أبي بن سلول كان صلاته بابة رسول فقام عمر فأخذ بثوب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عمر الآبتي ويا رسول الله فقال يا رسول الله تصلي عليه وقد نهاك ربك أن تصلي عليه الصلاة منافقة حال ربي تقول جيجر منافقون الصلاة استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم من جنة رب سواء عليهم استغفرت لهم أو لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم من جنة رب جرم الصلاة رسول لك عليه الصلاة والسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما خيرني الله ما أمريه يو ربي نفل الشيء يو كايرت صلاة يو كايرت 30 جرينا في الشيء من الإيد وسأزيده على 70 فربات مرة دبرتي أرارام بربادي تيفيزا أكرار من إفلالا من الإيد يا عمر أبو رسول لكم أكم قرالا فياجرا سبحان الله قال إنه منافق ما لم يكن منافق يا رسول عمر بن الخطاب هذا ما نمكسي نما سدينتك قبان يا جرا قال فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول لي هرك كنا راكي دي بتمرين جدني الرسالات يا عبد الله بن أبي وإن الرسالات الرابه ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا لمت منافق كيس نما تفكر رد صلاتين يا ربي بينك عمر جدي تاتيه ميره رسول الله رحمة الله سنما جرلا خانمات عليه الصلاة والسلام دوبا كياس إيجاف عبد الله بن أبي بن سلول كان يرانين ابن كثير نمن يركب عبد الله لامه قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن أبيه قال حدثني عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أبو قتادان قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يكثير تقف إذا دعي إلى جنازة أجا حديثا نمني هدون قرتين ما تقرأ بقبري بكسلاتة يسني ثلاثة ينمي كنا كم جاء ما البوتني قال ما هو قراءة كم ما تقع خد أي أكنا يرامي ما تقع خد عن جدين ستوى نرجين لك إذا دعي إلى جنازة أكا قاف عبد الله دويل لما تردين 30 جرانين إرى رسول ليو جنازات يا ممو سأل عنها إرى قافتها أيان جنازان تنا كم لما خيري دلكم وكم إن قافت خيرين 3 رقافة تمرك فإن أثني عليها خيرا قام فصلى عليها أبو رما خيري نما دنسا نما توحيدا 3 ربي قبضوا يدنين كأير الصلاة وإن كان غير ذلك يشرين الرأيين جمو قال لأهلها شأنكم بها ولن نصلي عليها وأن كي تنقل آيدا ورئيسي ورجنازة نيتي إرتي صلاة يا الرسول قافته لنكن وخنا دليل عديم لك إمام أحمد يرى محمد ناصر الدين الألباني نتيجة كان سنة إساء فريدة إليه وكان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه عمر الخطاب الليجان رسول ست أبو بكر دوبان قافه لا يصلي على جنازة من جهلها له جنازان ما ليس ولا ليه رت 3 حتى يصلي عليها حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه هذا حذيفان الرسالات التيجة حذيفة من إلما يمان كن ما يستل على عمر جنان مطعم منافق توتا مرئين هميف رسول الله دوجير حذيفة
نمني كوني حال إنسان بيكوني منافق كيستي رسول الله لك يا حذيفة لكن لك وين حذيفة جميل رد صلاة العمر يوفان صلاة يعني سبحان الله مريم خطاب الله كان دلقات وريجا راقا فتنقون لافتو قرامي كتا قرقروا قرامي في الجاني قرنا في النقون كتابة نكيسة إنه كثير كيسة قلنا سورة توبة ربي وانهارا كيس فيها جرا حذيفة إننا حذيفة كينا تقول لي هذا سن كدوران سن كصحابات من اللي كينا كن اللي كين أنا اللي ربنا أرارمو ربي الإلمان سادينا رتهابو سبحان الله إنا لله إنا إليه راجعون هكذا يقول الله تبارك وتعالى الرغبة للسان أيها الإخوة والأخوات أكتي ورفهم ربي واتاي ولي قال لي جرى نموني في إلمان إساء قل لا إساء اتبوئي صلاة عاجدون قافل نجوئي حالة صلاة ديسون قافل نجوئي رجاء رابطين صلاة جدين ربي درت استقانيا ولا يسبس يقول الله تبارك وتعالى ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون كان هناك ترتيب يقول تعالى منكرا الله نجل جل وعلا ولا تعجبك سندنك سيسين سن أجب سيسيانا بمحمد سكيانا يوكا سنجالك سيسين أموالهم وريمنا تكتوتاتي وأولادهم إلمان ثاني كربي سيقئيس قل سنجالك سيسيني سنجال لجراتي جرات نذيرا ألفن كبجاك أبا في التنكني مكرتيدا في التنكني كوني سن أجب سيسين يوكا سنجالك سيسين ولا تعجب سن أجب سيسين سنجالة سيسيانا بمحمد تكيانا مربي تيمان أموالهم دنيان قرتي منافق توتاتيف وأولادهم إلمان ثاني إنما يريد الله كفر وتدنيا كان يتكني إلمان الله كان يتكن قريق بروتا إساك مؤمن توتا أسمتي روغتي المنافقات كان كن وأن ربين فلو أن يعذبهم سانك الطوف بها دنيا في إلمان تنام في الدنيا جهو دنيا كيدت عذاب إساني تقولوا فيه ولك أبو دنيا تنان عذب مني إيجا ولك بني إرابهني بدأ نتقل فيه وأتقر غلا مكينات وأتبدي يادان عذب مني أما اللي اتنذبوا ملي جال ليساني تيسيمي فنافو دنيا كافر توتا إلمان إساني كمنافق توتا سنجالة تيسين سنجب تيسين إنما يريد الله كفر ويعذبهم بها سانك الطوف الأيسي تنام في الدنيا جرو دنيا كيسر جرو دنيا كيسر الدنيا في إلمان منافق توتا كتابتهم مال برباد إيسي كيسر ركتني إيجا بربادني اللي سيكا إيسي ركتا حق ربي كيسا باسون انجير عذاب نكان سبحان الله وتزهق أكيسان كيسا ياتو في الله أنفسهم نسبين ثاني وهم كافرون حالة كافر توتا عنين أكروحي نساني باتو في اللهون كنافي تكني وما دنياني ثاني سن أجب سيسني أكنا إلى ربين نبيك إننا عليه الصلاة والسلام كنافو دنيا كافرة كمنافق على الثاني أجبدني جالتني سيبت أنما سومني سلان نتون كنن ورخانت ما ربي كنن جدينيا دنيا نما كنن دران نما جالتو نما دوغتو نما جيبو هيو نما لالو ربي مالتها أدوغت إلا لا كن إلا لا الله جل وعلا متى خير ربنا هاتاي أيها الإخوة والأخوات وتزهق أنفسهم أكروه ثاني كيسايات في اللهون وهم كافرون حاليسان كافر ثاني هكذا يقول الله تبارك وتعالى يقول تعالى منكرا وذاما للمتخلفين عن الجهاد الناكلين عنهم القدرة عليه ووجود السعة والطول وإذا أنزلت يوبو فمت يدى الله سورة تك يوبو فمت نبيجيرت أن آمنوا بالله ربك أمنا جسؤون يو سورة بو فمت سورة ربك أمنا جسؤون كيسا قبض يوبو فمت وجاهدوا أمس دولا مع رسوله إرقما ربي كان وجين دولا سورة جسؤ يوبو فمت سورة كان كيسا قبض يوبو فمت يا نبي محمد استأذنك إذني سر بربادا كان يفتون كل الطول ورد رما قبل منهم فمنافق صوت الراتي كركتو تكون قبل إذني نقول يلا سبحان الله وقالوا إن جدا ذرنا نبيت محمد
نكون إنتانا مع القاعدين ورجل دت يا فيتا وكان وجين تانا بون محمد ويرني إذني فلتني هذا المنافق شوتا كان أجل الله جل وعلا وإذا أنزلت يوبو خمت سورة قرآن تكي جتون قرآن الراتات ذاك يوبو خمت أن آمنوا بالله الله أمانا جتون وجاهدوا مع رسوله إرجما إذا وجين دولا جتون يو سورة قرآن أبوهم سورة قرآن سنت أجل فنكيس قبض يوبوهم استأذنك إذن يزر فربا دانا محمد أولو ورئ الطول جرما قبل منهم منافقون الراكتين وقالوا من جدا ذرنا مديسي نكون انتانا مع القاعدين ورقرتها فوجين ورتاء كان وجين تانا مديسي جدا جبناء خوافون رضوا إن جالة نسان إذن يوني تكرتني في أنا محمد رضوا إن جالة بأن يكونوا جالة مع الخوالف خوالف جمع خالفة رضوا إن جالة بأن يكونوا مع الخوالف هي رجندت يفته جند كيس وجين جالتني وان إذني تكرتني خوالف يجون كوني وان دبرتي رد بتمكن جمع خالفة يعني مع النسوة الخالفات رضوا إن جالة منافقون من إذني سر فربادني بأن يكونوا مع الخوالف هي رجندت يتوجه لجالة وطبع عند بولم على قلوبهم قلبي ولساني الرد فهم كنافوا إسال لا يفقهون وان خير إساني كيس جرتون بيكا سنسلا جهادا وان شرين كيس جرتون بيكني الرانقرا من جهاد الرهفؤ كان الله جل وعلا ورضوا لأنفسهم بالعار والقعود في البلد مع النساء وهن الخوارج بعد خروج الجيش وإذا وقع الحرب كانوا أجبن الناس ذلوا اللي أرقموا لنا من إساني رلوينان جنوا منافقون وإذا كان أمن كانوا أكثر الناس كلاما ذو سودان أبامي نجيني بوامونا من إساني رحاسوا كعرب إساني رقران جيو كما قال تعالى عنهم في الآية الأخرى فإذا جاء الخوف وقعت براد الله يوسدان فرأيتهم ينظرون إليك منافق توتا كإلى فاتني سداوة سلالا قرت تدور أعينهم التساني إنا نجد ولقت قرق سدارك كالذي يغشى عليه من الموت أكل من الدعاء قرقبني تلوفه أكست التساني أدين وقديبك يوسدان فإذا ذهب الخوف يوسدان بدأ موت سلقوكم بألسنة حداد عربك عراتي وورانا نم إساني رها سونجير ويتنقايا كان يدين الله منافق جل وعلا ربي إساني رها منتاجيني هكذا يقول الله تبارك وتعالى الله هو إني جل جلاله وعظم سلطان لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون كلمة ترتين لكن الرسول أي إن قعد هؤلاء المنافقون وذي منافق تودا هم دير وجه تتاءن الله وذي منافق تودا كان تتيا فنا جنوا لكن الرسول ومو رسولا فيه والذين آمنوا معه يركي توجه من تجاهدوا دول نيجر إنسان بأموالهم قري إسانيتي وأنفسهم حتى إسانيتي لن جهاد نيجرني منافق تودا تتاءن الله لكن الرسول يجون أي إن قعد هؤلاء المنافقون منافقون هنا تتأني اللي أمو رسولا في والذين آمنوا معه وري توجهنا من جاهدوا دون نيجرا إرثوا البدان بأموالهم وري إسانيتي وأنفسهم نسبة إسانيتي لن كرى ربي كيسة دول نيجرا نما إسان شالوك كرى ربي تدول توجرا إسان حفان اللي هما قرسي ربي نقول أن مؤمن توزا اللي هما نقول وأولئك أرمة رسولا في والرأمان توجهنا من الدنيا في نسبه في تلين دولة لهم الخيرات خير ونهدوت إساني ثبت يجب الله الدنيا فآخرات الله وأولئك أرمة هم المفلحون إسان تخفلوا وري خفلوا إسان وأنت ذاتني را وري نقايبه يجب يوكا هم المفلحون إسان تملكاو وان بربادا وان نية أرقتوا لا وري ملكاو إساني هكذا يقول الله تبارك وتعالى الحمد لله رب العالمين ربين ور إيمان نساني دعاء واتايته يو فلتي نساني يو كاملكي نساني مال أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم أعد الله لهم ثاني قبطي سيري ربي ملكي نساني كان
جنات جنتوت أوروان تجري كيات من تحتها جلقت أوروان ثانية الأنهار لقين كيات كان جاني وقت سري الله خالدين فيها كأبدت كيستان هالتاني ذلك الفوز العظيم أبو جنة ربي سنرقصوت ملكي يدو إلى الله رب ورقصنا هاتايتو هكذا يقول الله تبارك وتعالى دوب منافقوني عاتوني اسدور الرادوبتات وستسون منافقة مدينة آجلة مدينة كيسات عاتوني دفرته حالة إساني هما سرتسون منافقة مدينة كاتا سديم سنة كيسة دوبتا ممو منافقة بادية آجلة وجاء المعذرون من الأعراب منافقة بادية منافقتوني عاتوني دفرته كيسة دوبتا منك مدينة كيسة نبي ولنكوبتا كم منافق أبادية جرنا وفكر هذا من قبل منافق يرج الله مي دبرتي كيس اللين جريدا مقالة الله مي بادية اللين جرا إتجرنا مال ربي منافق تدرنا تايجين يقول الله تبارك وتعالى وجاء رفنجر الله وجاء رفنيجر المعذرون ورقوهما من الأعراب شنان أراكتان نسان شنان ويجون بادية الران في فتوت الراكتان رفان أذريهما ليؤذن لهم أكهيمني إساني قد أمي قندت هفانيف رسول برد رفان أذريهما في رسول وقرتي سنين لون بدو قبنا هوري بدو قبنا نما نو أباسون قبنا نما قرتي سنين حياة تفولون قبنا نما بدانون قبنا يولون كان برايان اللي عربني نمدي كلون كان جالت يشين توريتين رابوجتي كان رسول ويتني جهاد أبكم هي رسول كيف تفنيها فادو ومكان وجاء رفن المعذرون ركوهمتون وركوهمة من الأعراب والرباديار راكتان حق رسول كإن ورت رفن دولة تبوك فقن كإن ليؤذن لهم كهيمني ثاني قدموا رفني سيمة وقعد كأن يتمان فنمو الذين كذبوا الله ورسوله وري ربي في رسولتك كجبتك إيمانك أبناء وكيدا ربي في رسولتك كجبوا جدا سن كن الله والربرات والرعذريه مسوفلوف كان ملي والربرات وقعد سرى كنت في تتاءن الذين كذبوا الله ورسوله أي في ادعاء الإيمان وري ربي في رسولتك كجبنتك إيمانه مسوف يجد سن فرات أنا بمورة كنال لرفني ركوني من سيصيب تقو جرى إلى الله من الذين كفروا ور كفر منهم كجرى كنراتي عذاب أليم إسان بوبيسان إسان تقو جرى كان إلى الله جل وعلا كون منافق فتفاديات يكتسب بك ور أسيسنين رسولة هما تجرى ور الشمان فرى ويسول لك وإنك الشمان أبو الليل جرى كان إلى وجاء المعذرون كان أمو منافق توتا الليمتي ورمو أن أدري أبوك مؤمن توتات والرجلية كثير فسروا اللين جرا والله أعلم وجاء رفن المعذرون ورقويمة من الأعراب والرباديات راكتان نبي يبير رفن قدولة أبوك في من بهن ليؤذن لهم أكهيمني ثاني قدميتها أني وقعد رفني رقو اللين من نتتان أمه الذين كذبوا الله ورسوله ورئ الله في رسولتك جبا إيمانك أمنو يسيد أو إيمان ثاني إيمان ناج الله ورّي تيتوكو في الرادة التانسون حق مورة كان اللين دوف وسلام يجو يجركم سيصيب تقوجر الذين كفروا منهم ورّ كفر إيسان الراتي عذاب أليم كان إيسان ببيس إيسان تقوجر أكنا إلى الله جل وعلا يا جرى يا منافق توت عذريه مسون كيسان أقامتي ورّ عذرين جهاد الراحن بسودا ديت أنا إيسينيهما لغاياك والربين جرون ثم بين تعالى الأعذار التي لا حرج على من قعد معها عن القتال فذكر منها ما هو لازم للشخص لا ينفك عنه وهو الضعف في التركيب الذي لا يستطيع معه الجلاد في الجهاد ليس إنسان يجد الله على الضعفاء ورى لله الرد لكن إنساني كندل ما فكب الليل ميتانيت لا فويت ميتانيت لا ليس إنسان على الضعفاء ورى لله كأومان ثاني لا الرد ولا على المرضى كبسته الرد الليل ولا على الذين لا يجدون جرين أرجا من رد الليل ما ينفقون وأن كراجي هذا سنتباسا وأن في النفقا
سينكي ورن أرجن الرتي حرجون حبون الرنجر في جهاد الرافو كيستي وري ركو وقان قبو ركن ثاني لا لموف وركنا ملئ ور منافق توتا قدونا قبض فيه متسانيمتي ليس ثاني على الضعفاء ور الله ورت ور أومان ثاني لا فتؤم ولا على المرضى كبسته الرت الله ولا على الذين مسجر لا يجدون أن أرجن الرت الله ما ينفقون والناس به في النفقة هذا كيست واني في النفقة وان سينكي ورثا ورن أرجن ثاني الرت حرجون حبون انجر إذا نصحوا لله ورسوله شرطي كان يالا ورا الله فو كان الله كبسته كان الله حبون الراد أبامون يويت مدينة كيستي جند كيستي أفن ربي في رسوله نصيحة صلا يادنية يو أدو جند كيس فجأسود أفن ورجي هذا نبي محمد والدين دين يتق إنسان كيسان من هجنا أم مالين أكناته يوجد شوباتني أدبتني سان ورا الله فانكن وما يبون إنسان رنجل في جهاد إيسو في شرطي أدبتني تاوتين شرطي هو أدبان الله وفجأسود أبوتين إذا نصحوا يونصيحا يادن صلا يادن لله الله فيه ورسوله يرجما يتاج ما على المحسنين من سبيل ما إنسان على المحسنين ورد لقائتي من آية ورد تلتو دلقرة من سبيل كران كتاتا إنساني كران إنساني قطع ننجروا عادة نوان نرة دليل قولة بيت وقت ما على المحسنين من سبيل على المولد هنا اجتمعنا في أدراش أقول تنسى ما على المحسنين إنسان على المحسنين ورسول سودة لقرت ورد لقاء في من الآية كربي الرسول يرني ورساني رت إنسان من سبيل كران قبمينتا كران كتاتا إسان الرنجو فلا دلقان كان كران كتاتا إسراج خنيجرا والله غفور رحيم الله غفور دنيات تبون مدو إسه آخران نماليس رحيم صلاة أولاد أيني ما على المحسنين من سبيل إنسان على المحسنين ورسول سودة لقرت من سبيل كران كتاتا انجرو رأيتان قطعين أرجني ورسول سودة لك الله نكنا إلى جل وعلا آيات سنوات درتين دليل قرأتان نما توقف كينيا صلتو ستي دلق ناس بيتي دنيا اللي صلا اتئول صلتو اتدلق أدوني صلا ستي دلقوا بدي وهي سرتي أرجان إذا صلا ستي دلقوا اسمها غنرة وكا دنيا دي سرت إني نيان إذا صلتو مدلقوا فإني همسو سر جيسا النية وسرت أرجمان نمني سوان هرك إسارة فديسان انكفلوا يعني فكينيا حاكم مهاجم كمسلماتك دكتور مسلمة حاكم حاجة دندتي سيانا ما كان قرته إيالا تسيني وليقت أوفيس حركم إسارة نمني هندوئي وانني تسيني فنما كان إنا جيسا أخويتا يرى نويتا ثاني أنا خيو ربي فيش أبوها قدن داي إول أنا إليه تسيني دو ترقم إني محسن توتا ورطولا نما كان رتي دلقيني ره نميت جارك إسارة دوئي ما على المحسنين من سبيل ورطول تودا لقول رتي كران كتاسا تقول ينجروا يونا مسلمات تقول رتي نمني كستا يقرمين غافتني جيتشو لك إنتي آياني جدا أنتو واحدو سينتي واحدو رتين دليل قرأتا مولين يمو كرا قدام آيتو يمكن نتوان كنا نصارى أتسنين بيني والله غفور رحيم الله غفور كتبو دنيا نمت ويسي آخران نمالي سرحيم صلى أولا هكذا يقول الله تبارك وتعالى ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون سبحان الله ميلالا ورريق دبرتين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف هفو جالتني بهذا جبا ولا أما الإنسان سبون انتان على الذين جرين إذا ما أتوك يوسي برأ فيان بمحمد لتحملهم أكا إسان باتو أكا جيجيب إسان باتو أتساني كنتو يوسي برأ فان قلت كأتيتين لا أجد نرك ما أحملكم عليه وأن الرد اسم فيه نرك يرى قال للي فرد اللي وما لسني قلت ويتاتيتين تولوا كسفرا قرقلا وأعينهم هال إنساني تفيض أنقلاتهم من الدمع إن ما نره
وركن اللي صبون الرنجب في جهاد الرافو كيستي يجد الله جل وعلا آية نبدأ ولا أما صبون إنسان على الذين جرين إذا ما أتوك يوسكد فيانا محمد لتحمله مكة إسان بات توفيتون جيجيب إسان بات كيسان يابتا أكت إساني كنسو يو إسان ستر فانقلت كاتيتين لا أجد نرك ما أحملكم عليه وأن الرد سنفو وأن قرتيس يابتشيس وأنا كيابتني في سنين كنو سنين أرك وقت أتيتين تولوا كسبيرا قرقلا وأعينهم حال التساني تفيض تنقلات من الدمع مما نره وركم قرتي جهاد أكت إسان جالة قرتي لكنه هو وهي أبتن وان سينكي ورأتني قرت وركنا اللي يقبون بنجيو حزنا ناس أجج ألا يجدوا ما ينفقون ألا يجدوا أرقتوا الأبوف ما ينفقون والناس بيتيسين نفقا أرقتوا الأبوف نهني كإلى إساني كيساي من مانجو وركنا اللي يقبون الرتنتاني جهاد الرافو كيستي هيا تبون ما نور كمير جرر يا الله إنما السبيل تبون كجيرو يوكا إنما السبيل كران إتآتا كجيرو على الذين جري يستأذنونك إذني سرا فربادا هيا ما سرا فربادا قندت يفوف ورسني الرجل وهم أغنياء حال دريجي تهني ور إذني سقافتي قندت يفوف ورسن الرا كران قبميسا كران إتآتا جي رضوا كجالة بأن يكونوا تهو مع الخوالف دير قندت يفتي تتوجه تهو كجالة وطبع الله على قلوبهم رب قلبي ثاني دفوه فهم إسال لا يعلمون كوان خير كيس جرتم بي حبو وركان الرجل يوكا كران كتاسا وركان الرجل عمله وركان كأكسف نهيك ممان لكيسا جيقا سبرا كو بتوايا يابتني سينكي دفن ورسان الرجل بون جرتوه الله جل وعلا إنما السبيل كران كتاسا كجيرو كران كتاسا على الذين يستأذنونك جرين ابني سرا فربادا ثاني الرجل وهم أغنياء هالا دريجي تانيسا كأذرين تقرقون تكتنجر رضوا كجالة بأن يكونوا ته مع الخوالف جمع خالفتني إذا قندت أفته قندت يتوجن ته كجالة ربو وركن الرجل وطبع الله على قلوبهم كرب قلبي ثاني دبول خيري قلبي ثاني خيري قبلتو إراديكت دبولي الله جل وعلا فهم مثال لا يعلمون كوان خيرين كيس ثاني جرتم بك كران أبا مينسا وكران كتاسا كجيرو وركن الرسين يد الله جل وعلا هكذا يقول الله تبارك وتعالى أمة خير ربنا واتايتم غافرة غافر الله يوتهدوه كم قد مال تنرجراه مال سرجر ري ورين بتسكان دايتمو كم قد هما رسول الله عليه الصلاة والسلام يا فأبان طالب دوئي لنبا طالب أبي رجاتي أبو طالب بن عبد المطلب عبد الله بن عبد المطلب علي علم أبا طالب جاسزني علي رسول ربي برد فيه عليه الصلاة والسلام إن عمك الشيخ الضال قد مات يا رسول الله أبيران كجاز جلتان كنت يا رسول الله جلالي أبايتي بانا برالي سبحان الله إذا فاري دين يوالي يا النبيين ما نبيين دقيقوا ياسا دين يوالي ملك هيا ألي ويتأولون نون لك نيري أفاني ساس كافر هيو يستنام براك أولو تنجير يونام براك أولو الأبمي بني آدمي كافر الله سويني أكني أجأنما الركب أتجيسي يير راري براتي يونم براجي راتي برقون دندي خير ربنا هذا جل غابت ربنا هذا جل